عليكم. في الفيديوز اللي فاتت عرفنا طرق الحل، وصلنا للأوبتيمال سولوشن عشان نحقق أهداف المسألة. let's say الهدف ده مثلا كان إني أحقق أعلى مكسب، لكن الموضوع ما بيقفش لحد هنا. ممكن أبقى عايزة أعرف سعر كل ريسورس عندي، أحاول أقلله على قد ما أقدر عشان ما تكلفش كتير، أكسب أكتر. من هنا احتاجنا منظور مختلف للمسألة، يهتم بالوجه التاني، يهتم بالريسورسز وتكلفتها أكتر ما يهتم بإني بكسب كام. من هنا جه مفهوم الدواليتي، إن البرايمال والدول two faces for a coin. الدواليتي هي نظرة بتوع الاقتصاد دايما للمسألة، منظورهم مختلف واهتماماتهم كمان مختلفة. عشان أحول المسألة عندي من برايمال لدول، في شوية conversion rules معينة هتبعها عشان أحول المسألة دي صح. لو افترضنا إن المسألة اللي جايالي في البرايمال كل ال كل ال constraints بتاعتها less than or equal objective function بتاعتها maximization، يبقى هحولها لminimization، وكل ال constraints هتكون greater than or equal. لما يكون ال number of decision variables بتوعي في البرايمال 2، ساعتها ال number of constraints هو اللي هيكون 2 في الدول. ده معناه ان ال number of decision variables في البرايمال بيكون هو ال number of constraints في الدول. البرايمال problem بتاعتي بتكون دايما in terms of x، هحولها في الدول in terms of y. ولما يكون عندي constraints في البرايمال equalities، دايما بتحول لحاجة اسمها unrestricted in sign variable. وكل ال basic variables بتوعي هيبقوا non-basic، وال cj minus zj row بيكون هو ال right hand side. ايه rules دي؟ هنفهم أول ما نيجي نحل مسألة. Let's say المسألة اللي عندي بتقول maximize z equals 2x1 plus x2 subject to x1 plus 2x2 less than or equals 6 و x1 less than or equals 4 و x2 less than or equals 2، وطبعا non-negativity constraint. عشان أحول المسألة دي أول حاجة ببقى عايزة أغيرها هي ال objective function. ال objective function بتاعتي هنا maximization، وكل ال constraints أنا شايفاهم less than or equal، يبقى هتتحول إن هي تبقى minimization. همينيمايز اوميجا، هغير اسم الفاريبل وهخليه كل coefficients اللي عندي أنا شايفة 3 constraints هيبقوا هناك 3 decision variables. 3 constraints في البرايمال يبقوا 3 decision variables في الدول. let's say y1 y2 y3. هجيب ال coefficients بتوعهم منين؟ من right hand side بتوع البرايمال. right hand side بتوع البرايمال 6 و4 و2، يبقى 6 و4 و2. subject to عندي 3 constraints، يبقى هيبقوا في الدول 2 بس. الاتنين constraints دول هيبقوا greater than or equal. 6 و4 و2 الرايت هاند سايد بتوع البرايمال خدتهم حطيتهم في الobjective function، يبقى عكس، هاخد objective function البرايمال واحطهم في coefficients اللي في الobjective function هحطهم في الرايت هاند سايد بتوع الدول، هيبقوا 2 1. هنا عندي 3 decision variables في كل واحدة. هروح اخد ال coefficients بتوع x1 في التلاتة constraints اللي في البرايمال واحطهم coefficients في الاول constraint. x1 هنا ب1 وهنا ب1 وهنا ب0، يبقى y1 plus y2 plus 0 y3 greater than or equals 2. وعندي coefficients x2 في الconstraints احطهم في تاني constraint في الدول 0 2 0 1. 2 y1 plus 0 y2 plus y3 greater than or equals 1. وبرضو non-negativity constraint منساهوش y1 y2 y3 greater than or equals 0.
تاني example عندي هنا maximizing والconstraint بتاعه equality. عشان اوصل للستاندرد فورم بتاعت ان الماكسمايزيشن يبقى كل الكونسترينتس اللي معاها less than or equal عشان احول الدواليتي، لازم اتبع شوية steps على الايكواليتي constraint ده. اول حاجة هخليه يبقى two constraints. اول حاجة 2x1 plus x2 less than or equal 6، وفي نفس الوقت 2x1 plus x2 greater than or equal 6. ايه معنى الكلام ده؟ معناه ان 2x1 plus x2 لازم يكونوا اقل من او بيساوي 6 وفي نفس الوقت اكبر من او بيساوي 6. ده هيرجعني نفس معنى الايكواليتي، ان الحاجة الوحيدة اللي satisfy ال two conditions دول ان هي تكون بتساوي 6. بس انا كده برضو ما وصلتش للي انا عايزاه. انا عندي تاني constraint دوت greater than or equal، وانا عايزاه يكون less than or equal. هضربه في negative 1، هخليه negative 2x1 negative x2 less than or equal negative 6. أنا كده ما غيرتش حاجة في معنى ال constraint، بس خليت ال two constraints اللي عندي يكونوا less than or equal، وهم دول اللي أنا هتعامل معاهم وأنا بحول duality. بعد كده هشتغل عادي جدا، هي maximization هتبقى minimization omega equals عندي two constraints، يبقى عندي two decision variables y1 y2 والcoefficients بتوعهم هجيبهم من right hand side بتوع ال constraints 6 ونيجاتيف 6. وبعد كده هحط مكان ال right hand side بتاع ال constraints coefficients ال objective function في البرايمال، يعني هيبقى عندي 2 و3 وأكبر من أو بيساوي وأكبر من أو بيساوي، وهيبقى عندي هنا y1 y2 وهنا نفس الكلام y1 y2، وهشوف ال coefficients بتاعت أول constraint من ال two constraints بتوع البرايمال. coefficients ال x1 في ال two constraints بتوع البرايمال 2 و negative 2، وده هيبقى هنا 2 وهنا negative 2، و coefficients x2 1 و negative 1 يبقى هنا 1 وهنا negative 1. أنا ممكن آخد من أول constraint ال 2 common، فهيتبقى عندي 2 y1 minus y2 greater than or equals 2، ومن تحت 1 فتبقى y1 minus y2 greater than or equals 3. ده هيخليني أشيل دول خالص، لأنه أنا خلاص حطيت المعنى اللي بيساويهم، وهقول إن y1 هقول مثلا let y capital equals y1 minus y2. ساعتها هعرف أشيل y1 من ال constraints دي هنا وهنا، وأحط 2y capital greater than or equals 2 y capital greater than or equals 3. actually ده معناه إن y greater than or equals 1. الحاجة الوحيدة اللي هتساتسفاي إن y تبقى أكبر من أو بتساوي 1 وفي نفس الوقت أكبر من أو بتساوي 3 هو إن أنا أتعامل مع الكونسترين ده دايركت إن y أكبر من أو بتساوي 3. في الحالة دي لازم أقول جملة مهمة جدا جدا جدا، إن ال y capital اللي أنا طلعتها دي unrestricted in sign. يعني إيه unrestricted in sign؟ يعني أصلا ال y دي ممكن تبقى نيجاتيف عادي جدا. في حالة إن y2 طلعت أكبر من y1 فال y capital بتاعتي دي ممكن تبقى نيجاتيف، ودي الحالة الوحيدة اللي ال objective ال decision variable بتاعي ممكن يبقى نيجاتيف عادي. دي بس الحالة لما يكون عندي constraint equality وبقسمه ل two constraints، دايما لازم يطلع عندي الحالة دي.
كده احنا المفروض خلاص خلصنا topic الduality. هي يعني ما عليهاش شغل اكتر من كده، لانه simply once انا حولت المسألة من primal لdual انا ممكن اشتغل عليها simplex عادي جدا. وانا لو مثلا عندي سؤال في البرايمال كذا decision variable let's say 4 أو 5 وعندي 2 constraints بس، ده هيبقى صعب في السمبلكس إن أنا عندي 4 أو 5 decision variables ولسه السلاكس أو السيربلس أو الارtificial variables بتوع الconstraints، فهتطول معايا قوي في السمبلكس. في الحالة دي أنا ممكن أحول المسألة duality وهيبقى عندي 2 بس decision variables في duality عشان أنا عندي 2 بس constraints، وممكن أحلها graphical أو حتى أحلها simplex هتكون سهلة. وإن شاء الله بعد كده في الفيديوز اللي جاية المفروض نتكلم عن الsensitivity وآخر topic في linear programming اللي هو transportation.